شقولكم كيف العيد هذايا نحضروا سلطة على غير العادة فيها البنه، تحرحيره وتقرميشه، باش نجربوا ترند سلطة المقرونه اللي تتقرمش. واكيد كي نقولوا احسن مقرونة باش نقولوا سنابل كرتاج، واخترت نوع escargot zéro. باش نحط نطيبها في ماء déjà مغلي لمدة 6 دقائق كيما مكتوبة في الباكو، و direct بعد ما نصفيها باش نكمل نزيد لها اللفحات. حسيلو تو نكتب لكم كالعادة كل شيء بال détail تحت الفيديو. لهنا لازم نخلطوها بالباهي باش الفيح الكل يدخل في المقرونه، ومن بعد باش نحط نطيبها في ال air fryer باش تاخذ l'aspect croustillant. sinon كان ما عندكمش air fryer تنجموا تحطوها كيف كيف زاده في ال four. طيبوا لمدة ربع ساعة على 200 درجه باش يعطينا كتقرميشه البنينه. وباش نتعدى نحضر الصوص اللي باش نزيدها لل salade. كيف ما قلت لكم les ingrédients باش تلقاوهم مكتوبين. وبالنسبة للخضره خذيت خس، بصل، طماطم، maïs، واكيد نجموا تزيدوا الخضرة اللي تحبوا عليها. ولهنا المقرونه حضرت، خرجت روعه. بقى كان باش نخلطوهم الكل مع بعضهم وندرسيوهم في ال plat. صدقوني قداش شخت عليها السلطة، بالحق اكتشاف وبنه وكتقرميشه اللي فيها تعمل الكيف. بالحق نودكم ولا نشهيكم، وكيف ما قلت لكم تنجموا تقدموها في مناسبة العيد والا حتى تستعملوها لسير الايام، حاجة خفيفة وبنينه وفريشكه. وان شاء الله تجربوها ال recette وتعطيوني رايكم.